هذا الشعر شعرتي طبيعي من شعر عانات البنات. هذا أنا أبيعه للبنات اللي يسوون رموش طبيعية. بتجمع شعرات باطة وشعرات طيبة قلبها وشعرات اجريها وبتروح بتبيعهم للبنات يلي بيركبوا رموش. والمصيبة انه حبيبتي بتقلي رواد بحب انك تبوسني بعيوني وعرموشي، يعني انا بكون عم بسلى شعرات رموشها اللي هن مستخرجين من شعرات باطة وشعرات طيبة قلبها لهيدي. بس انا حقي هو المطلوب، يعني مو سميك تيجي كذا الشعرة وسودة. شو هالقرف هيدا؟ شو هالقرف؟ شنو هذا؟ كيف يعني؟ كيف يعني بتشيل شعرات طيبة قلبها وبتروح بتبيعهم؟ بتروح بتبيعهم حتى بنت تجي تركبهم رموش؟ كيف كيف كيف؟ حتى الشباب ترى، حتى الشباب يبيعوا. بنزل على الشارع بوقف العالم، مرحبا لو سمحت ارفع لي باطك، اها في شعر، شكرا لك، تشك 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 تشك، بجمع هالشعرات بروح بيعهم، بقبر الفقر. عن جد فكرة كتير حلوة.